أصبحت الكثير من الألعاب تصدر كل سنة، والتنافس أصبح صعبا جدا خصوصا في الآونة الأخيرة. فاليوم إن شاء الله راح نتكلم عن أكثر 5 ألعاب مظلومة الجزء الثاني، والذي لم يشاهد الجزء الأول فهو موجود في الوصف أسفل هذا الفيديو، وكذلك راح يظهر أمامك في أعلى الشاشة. خامسا Silent Hill Downpour، لعبة الرعب والبقاء التي لم يحالفها الحظ في الانتشار، فهي تعد أحد أقوى الأجزاء لسلسلة ألعاب Silent Hill الشهيرة، والتي صدرت آنذاك على أجهزة الجيل القديم، آملة أن تحقق نجاحا باهرا مثل ما نجحت Silent Hill 2، ولكن توقعات الشركة المطورة كانت عكس ذلك تماما، وهذا يعود بأن اللعبة قد ظلمت ولم تحظى بالإقبال الكافي. أما قصة اللعبة فتعتمد على شخص سجين يدعى ميرفي، قد خرج مؤخرا من السجن، وبينما هو ذاهب إلى منزله يمر بأحد المدن التي اشتهرت بغرابتها وغموضها، فكل من يدخل تلك المدينة يجن ويبدأ يرى أشياء وكأنها حقيقية. بكل بساطة المدينة تلعب على نفسية كل من يزورها. رابعا Prince of Persia 3 The Two Thrones، أحد أقوى ألعاب الأكشن والمغامرات في وقتها طبعا عام 2005، بحيث كانت تعد المفضلة بالنسبة إلي لما قدمته من أداء رائع في القصة والجرافيكس والجيم بلاي، بحيث كانت تعد الأشهر على الإطلاق. ولكن اللعبة عانت من مشكلة دعم خصوصا جراء تلقيها للانتقادات، فالنقاد قالوا أن اللعبة تغيرت كثيرا عن الجزء الثاني واصبحت تميل لأقصى درجات الخيال، ولكن بالنسبة إلي لم أرى تغييرا كبيرا في القصة. صحيح أن شخصية الأمير تغيرت بعض الشيء، ولكن بالعكس اللعبة كانت ممتازة في نظري، ولكن على العموم اللعبة للأسف تهدمت وقتها واصبحت تنزل أجزاء تسليكية مثل ما رأيناه في الجزء الرابع والخامس من السلسلة، مما أدى إلى زوال اللعبة نهائيا ونشأة Assassin's Creed المستوحاة منها. ثالثا For Honor، لعبة الأكشن والقتال الرائعة التي صدرت العام الماضي 2017، والتي تعطيك جو القتال الحقيقي. فاللعبة مصنعة من أجل محاكاة الحقيقة، بحيث تسمح لك الاختيار ما بين الفارس أو الساموراي أو الفايكنج، والدخول في عالم أونلاين ومواجهة الآخرين. صراحة اللعبة جميلة جدا، ولكن للأسف لم يحالفها الحظ في الانتشار لأسباب كثيرة. فالبعض يقول أنها تحتوي على عدة مشاكل في السيرفر، والبعض الآخر لم تعجبه الفكرة أصلا. ولكن بالنسبة إلي أرى أن اللعبة قد ظلمت وتستحق أن تكون في قائمة أفضل الألعاب لسنة 2017. ثانيا Watch Dogs، من منا لا يعرف هذه اللعبة التي لاقت إعجابا كبيرا وقت صدورها، ولكن هذا الإعجاب بدأ يتلاشى بسرعة حينما توجه أغلبية عشاق هذه اللعبة إلى جراند 5. فللأسف لعبة Watch Dogs لم تلقى الدعم المتواصل، ولكن الشركة واصلت العمل وأصدرت الجزء الثاني الذي ظلم هو الآخر أكثر من جزئه الأول، رغم احتوائه على ميزات ممتازة سواء من ناحية الجرافيكس أو الجيم بلاي. واخيرا لدينا The Rise of the Tomb Raider، لعبة الأكشن والمغامرات الشهيرة، والتي تعد الجزء 11 من سلسلة ألعاب توم برايدر العريقة. قصة اللعبة تعتمد على شخصية لارا كرافت، ومهمتها التوجه إلى سيبيريا من أجل البحث عن مدينة مفقودة، ولكن خلال مغامرتها تحاول إيقافها منظمة سرية تدعى بترينيتي. صراحة كل شيء بخصوص اللعبة كان رائعا جدا، ولكن اللعبة تعاني من الدعم القليل منذ دخول سلسلة Uncharted إلى ساحة الألعاب، فسلسلة ألعاب Uncharted أصبحت المنافس الأقوى لهذه اللعبة العريقة، وصارت تهددها بالزوال من ساحة الألعاب. فأتمنى أن تجد الشركة المطورة لتوم برايدر حلا لهذه المشكلة. إذا عزيزي المتابع وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة، أتمنى من كل قلبي أن ينال المقطع إعجابك، وللمزيد من الفيديوهات الأخرى لا تنسى اللايك ونشر المقطع تحفيزا لنا للاستمرار إن شاء الله. كان معك أخوك عصام من قناة DZ Community، نراك في حلقة جديدة إن شاء الله، في أمان الله.